يوم في جدك، في جد له المرتين. أفا عليك انجي، أفا عليك، أنا أخوك ورفيقك وهلك وعزوتك، واللي مات رحمة الله عليه، واللي مات فدوان خوه ما مات يا أخوك. صدقت صدقت، والذبيح اللي برقبتي مش أسهو فيه. قم يا جاي قم. أقعد. تعالي يا بنت الأجواد. جودي. حز رقبته. خذ بثارج. يا هلا بالمزن، يا هلا بالغلا، يوم حل وعنوره يشرق نهاري. شروق الشمس الكل الخلايق، أما نور القلب ما يفج إلا حين ناظرتش المطر. وشلون أصبحتي يا جد؟ شلون تصبح عجوز مثلي يوم تشوف المزن داخلة عليها بريحة الخير، تقوم من ساعتها تصير صبية ويدبيها الحيل. شلون هالتشوقة؟ الحمد لله، أبوي وأمي يسلمون عليك. يا بخت المزن يوم تكون لها المطر جد، عينها لا ترى السوبيها وقلبها يدق بهواه. يجوز بي عيوب لو شفتيها بعين غيرك، تراش تقولي وش هالصبح اللي صبحت بوجه. يا المزن، يا ريت كل من يناظرك يشوفك بعيني، لأن أشوف هالقلب ويش بي من وصايف. يوم المحبة ترى فارس سابق المحب، ويوم الغضب يا محلى السموحة منه. يا ريت يا جدة طبعي يكون مثل قلبي، غير الطبع شيء والمحبة شيء ثاني. مزن، ما قيت انك وقعتي بالهوى. وش اللي جدي المطر حتى تقولي هالهرج؟ هو جاس ضيف أبوك، تسهل. تقصدين ربوع ولد صافي؟ المسكين ما له بقلب المزن نصيب، تحين يصل هلو يشرب النسيان، وكل ما عطش ينساها. مش تقصدين يا جد؟ تدري يا أخوي ربوع أن السفر يعجل برجال الطاسة للمرماها. شلون هذه؟ العي اليوم يشد الرحال ويركب ركاب، يطوي الأيام ويكبر قبل أوانه. صدقت، السفر يزيد برجال الصفات زينة أو شينة بعد. هذه ما فهمت. طول المسافات يخلق برجال الحلم والصبر، ميرعاد كثرة الرحال والبعد يقصه القلوب ويجفف منابع. وكاد أن السفر ما قسى قلبه. قلبي ما هو هام، تركته عندها ومضيت، لا قدرت أطلع لها ولا عيني تشوف. ربوع ربوع،
وين رحت يا أخوي؟ تراني سرت مع القلب اللي ما يزل بالشين ولا ينقص من حق العرب بشيء. السموحة منك يا أخوي، ما فهمت وش تقصد من الهرج. اليوم بعون الله جاسر وربوع يردون ونطالبهم الدرب، باكر مع شق الضو يصلون. الله يردهم بالسلامة، ترى يا طويل العمر توخرنا عن عرب الشيخ البدر، من يومين طرشنا لهم بنية المسير يمهم. ما عليك يا أخوي ما عليك، حين يرد الربوع تمشون بالحال. أقول يا صافي، ما أشوف قرناس لا بمجلس ولا بتعليلة، حسانة ما قصرنا بحقه. حيشاك من القصور يا طويل العمر، ما غير الرجل بي خجل وخفيف الحيل وما يزيد بالزاد ولا يطيل بالقعاد. تدري يا صافي، يا حظ الشيخ مشاري بولد قرناس، ترى أشوف به شبابي. حسرة على العمر، يمضي مثل الظل يمك وما تلتفت له. البركة بك يا طويل العمر. أي ما غير العمر قدامك، ما تركته وراك. مير لو تزوجت عاد كان الحال غير الحال، يعني من غير ولد ولا وليف تلفي عليه بفراشك. وش نفع هرج راح زمانه، الندم ما يترك إلا حسرة القلب. أكل حال يوم عاود ربوع نفرح به تفرح العرب كلها. أقول لك أريد أزهم يم قرناس، ترى قلت للومة نخته تشغل باله هالمسكين. تروح له بروحك؟ نرسل له من يحضره. إن كانت رجول ما تحمل إنسان لضيف مكدر الخاطر، وش فودها؟ أروح له بروحي وأجيبه بيدي لهنا للمجلس وأسري عنه. مكثور الخير يا أخوي على شيلة الدم من رقبتي ليلة أمس. الشكر لله سبحانه وتعالى ثم للي منعوك رموك بالسماح. ولد عمهم ذبح جعيد أخونا وأنت خذيت بثارك. صدقت، الشيطان يوم يسكن النفس يقلل من شيمتها. الحمد لله إن لبنيه وأخوها عقولهم سبقت قلوبهم، لأجل هيك عفو عنك. لي عندك طلب يرعود وأتمنى ما تردني. عفا عليك هنجي ثم من غير ما أعرف وشو. ترى البنية وأخوها ضيوف عندي بالبيت، طلعت انشد أهلي بالصحراء ورديت بيهم. توكل على الله يا هنجي، توكل على الله، خير إن شاء الله خير. وهذه السالفة التاليها طال الله. اي فله عمر ما تصيبه المناية، لو كان لك كل الوحوش جار. كفو طال عمرك يا عم. يا عم ما تعب، راحل من العرب. وش رحل؟ وش العلوم؟ الله الله، من فين تلبخت؟ يا جهد البلا، يا جهد البلا، وش يقولوا عن الناس؟ دخيلي طلع من ديرتي بيته محروق وماله منهوب، وش هالبلية اللي وقعت بيها؟ ما لقيت متعب يضرب الوجه لي حماه، وكاد بيه شيء علم بيه ساقه للرحيل. عقولت العرب مسرع عند العتم غير اللي مضيع له نجم. صدقت يا عمي، وعمي ضاري ما قصر، ما قصر أبد. العود وين؟ لحق بركايب متعب وقال ما يرد إلا حين يردها ويعرف سالفته، ولله التساهيل.